بعد. اطلعي يا خالتي. وين امك؟ معي ضيفه. هيا فوق، يلا. كيفك يا نبيلة؟ بدرية. يي يي يي، ليتك ما تجي. أهلا وسهلا خالتي. يسلموا. أهلا وسهلا خالتي بدرية. أهلين فيكي حبيبتي، سلم هالإيدين. تفضلي يمه. والله ما شاء الله كبرتي على غفلة منا يا نبيلة. وين؟ تعالي حدي. ما شاء الله. شو بدي أقول يا أم أكرم؟ هيدي إجيتي براسي لأبارك لك بمغفرة أبو أكرم. والله أبو أدهم انبسط له، بيستاهلها. شو بدي أقول يا ست بدرية، شرفتينا. وبالنسبة للماضي ما في إشي من تلانا. ومثل ما بتعرفي الأسبوع هذا استقبالي، قلت باجي بعزمك براسي. ويشهد الله، يشهد الله، إجري ما حلت بيت قبل بيتك، ولا لا يا أم سعدي؟ يي شو بدها تقول؟ هذا يومي السعد، شو بدها أحسن من هيك؟ وأنا بقول بلا ما نحكي بالماضي. شو قلتي يا فدوى؟ إحنا ما عنا مشكلة مع حدا. أيوة هيك، رجعوا لنا الأيام والسهرات الحلوة. رح ترجع حلوة مثل هالوجه الحلو.